هل تذكر ذلك اليوم الذي أخذت فيه سيارتك الجديدة وصدمتها عن طريق الخطأ؟ لقد ظننت أنك ستقتلني، لكنك لم تفعل. هل تذكر عندما أوقعت الحلوى التي كنت آكلها في مقعد سيارتك؟ ظننتك ستكرهني، لكنك لم تفعل. هل تتذكر عندما أجبرتك على الذهاب معي إلى الشاطئ؟ كانت تمطر بشدة، اعتقدت أنك ستتذمر مني، لكنك لم تفعل. لقد تكلمت مرة مع رجل ما لكي أجعلك تغار. لقد غرت بالفعل، اعتقدت أنك ستتركني، لكنك لم تفعل. هل تذكر ذلك اليوم الذي نسيت فيه أن أخبرك أن الحفلة التي كنا سنحضرها كانت رسمية، وأتيت إلى الحفلة وأنت ترتدي ملابس بسيطة؟ ظننت أنك ستهجرني، لكنك لم تفعل. أحببتك بشدة لأنك استحملتني، أحببتني وقمت بحمايتي. لقد كنت أريد أن أرد لك الجميل، كنت أريد أن أعوضك عن كثير من الأشياء، لكنك ذهبت بعيدا إلى الحرب. وأبعد من ذلك، كنت أريد أن أفعل كل هذه الأشياء عندما تعود، لكنك لم تفعل.